ربنا بيقول اسعى عبد نسعى معاه، ما تقعدش في بيتك وتستنى رزق يجيلك. نادرا لما تلاقي شباب بهذا الحماس وهذا القدر من الاقبال على الحياه. اول حاجه عماله فنيه مدربه. الطالب بيطلع من بعد 3 سنين ممكن يفتح مصنع ملابس ويبقى منتج ومفيد لنفسه. في الدور الثاني في التجميع البوتاجاز، جايب اللي هم طلبه المدارس اللي هم بتوع المدارس اللي هم المهنيه. بننتقي بقى منهم، يعني بعد ما بتخلص الدفعه مثلا في مثلا 2 هيكملوا يخشوا مع دفعه الثانيه اللي طالعه ثالثه السنه الجايه. انا بالنسبه لي اتعلمت في ما كملش شهر. بالنسبه لنا في برنامج الاتوبيس الورشه بتساوي مصنع. هنا بقى الطلبه بتحب الشغل قوي. كل شاب من الشباب دول فرصه كده بقيت راجل تعمل لنفسك وتسند نفسك. واحنا جايين بندور على الفرص ونستغلها وندعمها ونكبرها. بنات المنيا دول كنز المنيا. طول ما في شغل يعني في مجال ان انا اتعلم لازم ازود من نفسي واتعلم. احنا شباب باكو الثانويه، اول مدرسه داخل مصنع في الغربيه، لامسين السما بايدينا وبنقبل اي تحدي. مصر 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 بكره بتاعنا. هذا البرنامج برعاية البنك الأهلي المصري، بنك أهل مصر.